حاليا راهي نية الترشح، رانا في نية الترشح. بعد دفتر الشروط حندفع الملف، ال timing راهو عندكم في قبل 16 ديسمبر ان شاء الله. الى غاية الان تعتبر الجزائر الوحيدة هي التي لا شي الوحيدة، لا كاين. بالنسبة كاين المعلومات اللي عندي، كاين بلدان اخرين.